السلام عليكم المتتبعين ديالي كي دايرين. دابا خصني نقول لكم صباح الخير. هذا الصباح حنا دابا غاديين للبحر. الجو زوين الصراحه، المنظر اللي كيكون في صباح البحر كيكون زوين هاوي وسقي. المهم صباحكم مبروك، نوضوا التبحر وحيدوا العكز. السلام عليكم. المهم البنات حنا وصلنا، شوفوا شحال زوين وخاوي. كنتمنى تجيو للبحر بوزنيقة، الصراحه الجو زوين يعجبكم الحال ومرحبا بكم. نوريكم البحر بوزنيقة. البحر بوزنيقة زوين، هادشي اللي بغا يتبحر في الصراحه يجي يصبح بكري انا والوالد والوالده والوليدات. المهم البحر كيساقل. سمعوا المواج. هاد الفيديو هذا اليوم خاص غير بالبحر. بحر بوزنيقة زوين صراحه ونقي وزوين الصراحه. مشيت انا بنت بوزنيقة والله كلشي كيقول شاهدت الجميع. تما ديك القصبة تما كيكونوا تما بلاصة الحوت. الحوت كيخرجوا لهيه تراب المرا مشاعرة ونمشيو ندير لكم شي فيديو. هاهي كيكونوا مقادين كيخرجوا غير 8:30 9 كيكون زوين طريقي تركل عجبني شوي. كاين تما الشوايه تما لهيه القصبة كتكون واحد المنظر رائع. شتي البحر هاد البلاصه كيقولوا لها الدوش جات في الغرفه. تبدا هكا تكون عامره شويه. هاد البلاصه كامله كيقولوا لها الدوش. هذيك البلاصه اللي هاها شويه بعيده كيقولوا لها البيسين. هذيك البلاصه ما فيهاش كاع الماج بالمره. اللي بغا يدي وليداتو الصغيورين ما فيهاش الماج زوين بحال شكل بيسين زوين. اش كيقولوا لها حسن صوت الماج زوين. وليدو بقاو كيعوموا. الوالد والوالد راهم جالسين فراسو. جينا بكري وقفنا مع 6 وطينا طلعنا غريبينا درنا الفطور وجينا نهار ما فطرنا كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش ديروا لايك وتشاركوا في القناه، دعموني وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. طلعت بصراحه البحر عذاب صباح البحر. اللي بغا يتبحر اللي بغا يطريب صافي ما تكون 12 سيدي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ كلكم بخير؟
صباحكم مبروك. انا اليوم فقت بكري وجيت للبحر. المهم نوريكم البحر بوزنيقه. بحر بوزنيقه زوين. هادشي اللي بغى يتبحر في الصراحه يجي يسبح بكري، جيت انا والوالد والوالده والوليدات. المهم البحر كيساقل. سمعوا المواج. هاد الفيديو هذا اليوم خاص غير بالبحر. بحر بوزنيقه زوين صراحه ونقي وجهي الصراحه. مشيت انا بنت بوزنيقه والله كلشي كيقول شاهدت الجميع. تما ديك القصبة تما كيكونوا تما بلاصة الحوت. الحوت كيخرج هاد المرة مشى عطا ونمشي ندير لكم شي فيديو. نتايا كيكونوا مقابلين كيخرج غير 8:30 الحوت. كيكون زوين طريقي تركل عجبني شوي كاين تما الشوايه تما الهيها القصبة كتكون واحد المنظر رائع. البحر هاد البلاصة كيقولوها الدوش جات في الغرفة. تبدا هكا تكون عامرة شوية. هاد البلاصة كاملة كيقولوها الدوش. هاديك البلاصة اللي هاها شوية بعيدة كيقولوا لها كيسين. هاديك البلاصة مفيهاش كاع المواج بالمرة. اللي بغا يدي وليداتو الصغيورين مفيهاش المواج زوين بحال شكل لافيتين زوين اش كيقولوا على لافيت. حسن صوت المواج زوين. وليدات الحوجي كيعوموا. الوالد والوالدة راهم جالسين فرحوا. جينا بكري وقنا مع 6 وطينا طلعنا غريبين فطرنا الفطور وجينا وقنا ما فطرنا. قلت نصور المشاهدين ديالي فيديو. نتمنى يعجبكم يا ربي. بلاصة بصراحة البحر بزاف بصباح البحر. اللي بغا يتبحر اللي بغا يطريب صافي ما تكون 12 وحدود.
الجميل.